بتقلها لأمها ماما ريحي شوي. أو بعض الصبايا من اللي تخرجوا جامعة وصار اسمها ما بعرف اسمها دكتورة أو مهندسة أو كمبيوترجية أو ما بعرف شو، تطلب أمها أنا عم بحكي فيك تروقي لأحكي؟ فيك تسكتي لخلص؟ تسمعها بدينتك هاي. تقلها فيك تسكتي لخلص إذا بتريد، عم تقلها لأمها كيف عم تحكي؟ أنا متعلمة، أنا معي شهادة. والله أنت شهادتك بتفوتك على النار maximum. شهادتك علمتك قلة الأدب.